وفي نفس الوقت تلقاني مغروم بالعقربي، نمشي له. مثلا كنت مغروم برشا بعد مجيد بن مراد ومشوش، كنت نمشي لهم. لاعبي الترجي. لاعبي الترجي على المراوغات نتاع مجيد بن مراد، وكل واحد يمشي يتفرج. كنت نمشي باش لعبد الله حارس المرمى. الملعب التونسي. هذوما الكل يعرفهم يظهر سي عبد العزيز بالخوجه. من بكري حكيت كي قدمت قلت انه والده كان حسان بالخوجه هو رئيس الترجي. علاش سالت سي حما؟ ما نعرفوش ميولاته في تونس. لو انت واضحة ميولتك الترجي الرياضي التونسي، ممكن عشت بجانب والدك، شفت ممكن حتى تعامله في وسط جمعية رياضية، في وسط نادي رياضي اللي هو يشبه شوية نوعا ما لدويله صغرى، معناها عبارة تقولش عليه رئيس دولة وفما حكومة هيئة مديره وغيره، معناها فما تشابه كبير بين الاطار السياسي والاطار الرياضي. هي ما راهو لازمنا نردوا بالنا من الصورة. علاش؟ على خاطر نتذكر انا بالكدا في عام 80 وقت والدي كان رئيس الترجي، كان الحزب يخدم ضده راه، وكان نهار تستدعى مجيد بن مراد انشدوا وقول له اش قالوا لك جماعة الحزب وقتها. وقتها الحزب يحاول باش يكسر حسان بالخوجه بتكسير الترجي. علاش؟ خاطر هو وقتها كانوا يحبوه ياسر. صحيح، كان محبوب برشا. كان محبوب برشا في الترجي، والحزب عمل كل شيء باش يكسره، فهمتني؟ وتعدى من جوارات وعمل complot في وسط الترجي الرياضي. عبد المجيد بن مراد بيدو هوكا عمل مقال مرة في جريدة وحكاها الحكاية هذه، فهمت؟ معناتها راهو double tranchant، السياسة وال sport ديما فما لعبه صعيبة ياسر، ماهيش سهلة لعبه. تقول تنجم تجي الامور عكسية، نجم واحد رياضي يستغل الرياضة باش يدخل الميدان السياسي، معناها مش كان بالسياسة تستغل الرياضة. معناها اسمع، ايش نقول لك، كل شيء ممكن، اما ما لازمناش ننساو فترة اللي هي فترة عظيمة نتاع الرياضة في تونس، اللي هي وقت الاستعمار. على خاطر وقت الاستعمار اول فريق اللي هو الترجي عام 1919 تاسس، ووقت عمل المطلب نتاعو عام 1917، قعد عامين باش ياخذ التاشيره كما نقولوا احنا اليوم، فهمتني؟ عامين باش تاخذ تاشيرة الترجي. وقتها الترجي كان راهو رمز النضال في وقتها. ما تنساش اللي الحزب الاولاني اللي طلب معناتها استقلال تونس تاسس عام 1920، فرد عام هو ال Club داير، فهمتني؟ اما الترجي قبل هذايا، وانا يحكيوا لي الكبار خاطر ما حضرتش عليه الشيء هذايا، قالوا لي وقت اللي كانت الترجي تلعب ضد فريق طلياني ولا فريق مالتي ولا فريق فرنساوي، كانت تونس كلها ورا الترجي، ما كانش الجو نتاع اليوم هذايا نتاع l'Étoile، معناها كلهم كانوا ورا الترجي، حتى اللي كانوا يحبوا الافريقي ولا يحبوا l'Étoile كانوا يقولوا كي الترجي تلعب ضد طلاين احنا كنا وراها وكنا حتى بعد فترة صغيرة كان فما الاجواء كانت طيبة، جماهير مختلطة في الميادين. ثم حاجة بالفعل راهو هذاك علاش انا قلت بالفعل الترجي في الفترة الوطنية كيما الجمعية نتاع فهمتي منها لا فلان، اما السياسة.